الناورة وين هاي، وركبنا الوصول كيف الاوتوماتيك تو مش يجي ذاك فوق منه. ركبناه الاوتوماتيك، كانوا شديناه بكعبة بيس، برك علاش شديناه بكعبة بيس باش نركبوا فهمتي الرومان بتاعو هذا ونتستيوه قبل ما نكبسوا عليه. نتستيوه قاعد يعمر ولا لا. انا ركبناه تو مش كملوا البونتيو نتاعك البيس هذاك الكعبة بيس، خاطر تستيناه نلقاوه يعمر مريقل. تقول انتوما كيفاش يتستيه؟ شفتوا كالنعورة دي نجي انا نعمل فيها رشمة كما نقولوا، نعملها الرشمة هنا ونبدا ندور في الاوتوماتيك هذا ونشوفها تحول هي من بلاصتها ولا هكا. ديجا هي كانت هنا في الوسط كرشمت، انا ولات في الكوان كي ندور انا الاوتوماتيك هذا فهمتني، نشوفها هي خرجت من بلاصتها ولا. انا تستيناها دورناها قاعد تخدم من يقلة فهمتي، يعمر الاوتوماتيك. تو مش نكملوا البونتيون وكايبه البيس نتاعو اللي ناقصه اللي هي هنا. وين الكعبة هذيك وسي توا هذه بإذن الله كاملة. جيت توا باش نعملوا لها تنظيفها فهمتي لك الكادر نتاعها كسقلة ونحطوها في بلاصتها ونتسيوها منين سرقت الماء، يا اما من الجوان تاع المفتاح ولا من الجوان تاع الغطاء. سيداني كاملة تخدم كما ريتوها. انا حطيناها عدلناها على 10 غدرين بتاع الليل اني فهمتي لا كاملة، والاوتوماتيك نتاعها راكب، قطاعاتها الكل راكبين تخدم ريقلة. توا مش نخليوها شوية غاديكا وننظفوا الكادر ذاك وبعد نرجعوا لها. تو نلقاوها بحول الله خرجت من 10 غدرين اوقعت غادي. سيدي هاني ولا تو في فهمتي 10 وربع ما يحررش. قلت لكم انا مش نسقلك الغطاء ذاك ونفقده مع الماء مناش سرقة الماء. هاو مناش سرقة الماء انا مكسر. تو ذا مش نبدلوه الجوان هذا، وقبل ما نسكروها زاده نحيو المفتاح من المنقالة ونحطوها هنا ونسكروا الغطاء ونتسيوها من غير منقالة من غير قلب هذاك تسرقش الماء. انا وليت في 10 وربع خارج. هاك احنا توا فهمتي قاعدنا نلوجوا على الجوان او لقيناه الجوان. توا ذا باش يركب على الغطاء كيما قلت لكم، نركبوه هنا على الغطاء وميم طون نحي المفتاح منها نخليها هي من غير مفتاح ونحطوه في بلاصتو هنا ونتستيوها هي فارغة من غير منقالة تسرقش الماء. توا ركبنا الجوان ريتوه في الغطاء. ها نحينا المفتاح بتاع المنقالة، مش نحطوه المفتاح هنا مش نسكروا عليه ونسكروا الغطاء متاعهم كما قلت لكم نتستيها في الماء من غير منقالة، لأن المنقالة قاعدة تخدم على روحها وحدها. أنا ركبنا المفتاح كما قلت لكم، مش نسكروا الغطاء. المنقالة هاني قاعدة غادي. تو مش نسكروه الغطاء ونكبسوا عليه بالقدا هاكا تسكر، نكبسوه بالمفتاح ونهزوا نرميوها في الماء نشوفوها تسرقش الماء من غير منقالة. أنا كيما قلت لكم هاكا سكرناها. تو حطينا لها جوان جديد في بلاستيك، الجوان اللي وريتكم التقطيعة متاعو، وركبنا المفتاح. تو جيت هذه مش نهزوا نرميوها في الماء أنا من غير منقالة. علاش من غير منقالة؟ تو هذيك صلحناه وريقلناه. إذا كان مش تسيوها بالمنقالة وتطلع مازال تسرق بالماء مشير يطلع مشير الغطاء المفتاح. تو خاطر احنا لقينا التقطيعة في الغطاء نتاع الجوان، ربما الله أعلم ربما زاد فهمتي المفتاح يضيع. نتسيوها من غير منقالة ونشوفوها. إذا كان لقيناها زاد سرقت شوية ماء نكملوا نبدلوا الجوان ذاك بتاع المفتاح ونسكروا وقتها المنقالة متاعنا مطمئنين اللي كونها فهمتي ما عادش تسرق الماء، رجعت كيما قبل فهمتني ولا. ويهز لك اليوم المنقالة متاعو مريقلة فهمتني ونظل أنا بالي مرتاح باش ما يرجعها ليش مرة أخرى. إذا كان باش يرجعها لي مرة أخرى أنا ممكن نعاود نحل ونثبت مناش. وعلاش ما نحقوا على خاطر هو جابها باش تتصلح. يا ما خير نتستيها برد مرة ونرتاح من مشكلتها.
وتمشي أموري 5/5، وتمشي هو أموره مريقلة. هاي ذاك لو كسرونا ذيك مش نحطها في وسطها هاي. مش نحطوها في وسط كسرونا ونحلوا عليها الماء، يعني في وسط كسرونا. علاش مش نحلوا عليها الماء؟ هاكا الماء قاعد يمشي تو. علاش يمشي الماء كيكا؟ باش يعمل لك بقبيقة، يعمل الأكسجين نتاعو. نشوفوها هي تسرقش الماء، خاطر كي تحطها في كسرونة فيها الماء كيكا ممكن ما تسرقش. علاش ممكن ما تسرقش؟ خاطر الماء كالم ما فيهوش أكسجين. أنا كنت بقبيقة هذاك مش يشوفوا احنا، فهمتي؟ لا هي سرقتش الماء، بقبيقة هذاك الأكسجين اللي يعملوا الماء يشوفوها سرقتش الماء. وانتي ما تراو بها. نسكروا توا الشيشمة ونستناوها شوية نشوفوها. نزيدو نعاودو نحلو الشيشمة باش تزيد تعمل التبقبيق متاع الماء والأكسجين. لو كما تغزروا هي ما غير منقالة، لو كانت طاسة كالكادر برك مسكر الغطاء واللي عبدلنا له الجوا نتاعو والمفتاح راكب. هاي نجبدوها توا نشوفوها. أنا المفتاح بتاعها راكب، هاكا غطاء مسكر. شوفوها توا فهمتي ولا بحثنا في الكونتوار على الضوء سرقتش الماء. هاي سيد هاني مريقلة ما سرقتش الماء. أنا طلع أكثر في الماء اللي سرقتها وغريتها لكم وقت فتقتها أكثر في الجديد من الجوام تاع الغتاء التكسير هذيك، يعني الجوام تاع المفتاح لاباس عليه طلع. تو جيت باش نسكروها في منقلتها وكاو نحطوا لها الكادر نتاعها، امورها واضحة 100% بحول الله. هاني تو هي قاعدة تخدم وحد هاني وصلت لل10 و7 متاع الليل. تو نحلوا الغطاء ونسقطوا المنقلة في وسطه. هكا حطيناها في الكادر نتاعها، انكم تغزروا لها تخدم. تو ولات في 11 غير ربع متاع الليل. هذاك الجوع اللي قلنا لكم ركبناه لقيناه فهمتي الله مفلوق ومكسر وتسيناها قدامكم على الماء. توا بحول الله امورها مريقلة 100%. سكروها هاي سيدي. هذا اخر حديث معاها المقالة السايكو هذه. هاكا مريقلة سيدي الأحداث غير دارجين. هانو مفتاحها راكب. توا جيت فهمتي ولا مش ركبولو السبتة متاعها ويجي يهز لمينة متاعو. هاو المفتاح اللي قلت لكم الجبدة الأولى للشهر. هاو نجبدوه الجبدة الأولى. هوب هاكا جبدناه جبدة. شوفوا الشهر توا. الشهر انه مكتوب في 26. هاو مش ندوروا فيه تو يتبدل. هانو تبدل توا الأيامات. هانو ماردي توا باللونجلي ولا هانو ميركوريدي هذاك. جودي هانو ثيرزداي بالألمان باللونجلي يا ربي. هاو تو مش ندوروا التالي مش يولي يدور في الشهر. هانو في 26 شهر نشوفوه 27 29 30 31. الجبدة الثانية للابيري. مش نبدوها جبدة أخرى. هاكا جبدناه توا أنا خرج برشا جبدة ثانية. هاني في الأحداث غير درجين ونص بدرجة ونص. مش الدور. هانا توا أمورها
100% مريقلة. هانيك سايكو ديك اللي حليناها البارح في الليل. هانو الريفيرونس متاعها في الغطاء سايكو، هانو كاتبين واتر ريزيست، هاو الريفيرونس متاعها 0.4 33 66. هاني تي وآل ما فماش، أنا مش قاري برشا بالفرنسي. هانو المفتاح، هاو باش نرجعوه مش يلصق. هانو لصق. تونا نستاهلوا باش نقولوا لهم فيف لو جابون ولا؟ أنا نقول لكم فهمتي الله للمرة الألف فيف لو جابون. هانك شفتوا الجابون شيصل. واضحة أمورها 5/5. على روحك غادي. إن شاء الله تجينا تحفة أخرى قديمة شوية، تو نزيدو نحلوها ونشوفوها.